السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس الرابع من دورة ريفت ميب جيفاك. بهذا الدرس راح نكمل شرح القوائم الرئيسية. وصلنا عند قائمة Insert، وهي قائمة مهمة جدا لاستيراد المشروع المعماري كريفت والعمل عليه ضمن نظام الجيفاك. تمام. طبعا احنا راح نشرح اللينك ريفت طبعا كشرح عملي مباشرة، ولكن أول شيء راح أعيفه للأخير وأشرح باقي أيقونات بشكل سريع. تمام. هلا في عندي طبعا لينك IFC، طبعا هو خاص باستيراد مشروع محمل أو مخزن ضمن قاعدة بيانات IFC. اللينك كاد هي عبارة عن استيراد مشروع بصيغة الأوتوكاد. اللينك توبوغرافي هي خاص باستيراد طبعا خريطة توبوغرافية طبعا بمناسيب إلى آخره. في عندي طبعا هون في عندي أمور معمارية بتهمني لاستيراد بس الصورة، مثل كمان عندي البوينت كلاود أيضا بتهمني أمور المعمارية. هذا كله بيهمني أمور معمارية. هون في عندك لينك PDF لاستيراد ملف PDF، لينك إيميج لاستيراد صورة طبعا وإسقاطها ضمن المشروع. هون لإدارة اللينكات اللي أنت استوردتها، مثلا أي لينك تستورده راح يصير عندك أو راح يطلع عندك ضمن المانج لينك حتى تتحكم فيه بإظهاره أو بإخفائه أو بإبطال تحميله مثلا إلى آخره. في عندك الإمبورت كاد، هو خاص باستيراد ملف أوتوكاد، ولكن راح يصير مستقل تماما عن الملف الأصلي. أما اللينك كاد الفرق بينه وبين الإمبورت كاد إنه اللينك كاد أي تحديث على الملف الرئيسي تمام راح يتحدث عندك وين ضمن الريفت، طبعا إذا كان بنفس الجهاز. الإمبورت طبعا هي الإمبورت GPXML، طبعا هي أيضا خاصة باستيراد ملف GPXML محفوظ بصيغة XML. طبعا هاي خاص أيضا ممكن نستخدمه بالطبوغرافيا، بالأمور الطبوغرافية وطبوغرافية المكان لإظهار طبوغرافية المكان إلى آخره. الإمبورت طبعا PDF هي خاصة باستيراد أيضا ملف PDF والصور إلى آخره. طبعا اللود فاميلي هي خاصة بتحميل الفاميلي. إذا حبيت أنا أحمل أي فاميلي من موجودة عندي بالمشروع ممكن أضغط على لود فاميلي، نروح على القسم الخاص باللايبراري. شلون؟ في عندك هون نبدأ من المسار ده وما لازم نحفظه. عندك القرص C، بعد البروجرام داتا والأوتوديسك والRVT حسب إصدار ريفت عندك. بعد اللايبراري طبعا ندخل على اللايبراري. في عندك عدة ملفات نحن بنتعامل دوما مع الإنجليش. تمام. ضمن الإنجليش هون في عندك لايبراري أو فاميلي خاصة بجميع أقسام المشاريع. طبعا خاصة في عندك الدورز مثلا، في عندك الداكت حسب المشروع عم تشتغل عليه، هل هو معماري ولا ميكانيكي ولا إنشائي إلى آخره. نحن بالنسبة لنا الميكانيك ممكن نحن نختار طبعا الميكانيكال. الميب ممكن نختار، في عندي هون عدة ملفات خاصة مثلا مثل الاير سايد كومبوننتس مكونات الخاصة مثلا بالاير هاندلنج يونتس. مثلا ممكن اختار هون عندي عدة أشكال، طبعا أشكال وأحجام خاصة بالاير AHU مثلا ممكن اختارها من هون. في عندي الكويلز مثلا إذا حبيت اختار فاميلي خاصة بالكويلز. تمام مثل ما شايفين هون. في عنا كمان عدة أمور كلها موجودة مثل الإير تيرمينال مثلا، ممكن أشكال كتيرة هو موجودة عندي مثلا إكس هوست جريل. في عنا الأشكال كتيرة متعددة طبعا، حتى قد تكون دائرية، قد تكون مثلا بشكل شريطي أو بشكل مستطيل. هذا السبلاي الديفيوزر العادي طبعا محمل عنا، فأنت أي شكل فيك تضغط عليه مثلا بتقول له إيش أوبن يتحمل معك هون. تمام. فهلا صار متحمل عنا ضمن البرنامج. بتروح على السيستم، إذا ضغطت على الإير تيرمينال مثلا ممكن يظهر عندك. هذا هو شكله. تمام. طبعا تحط له منسوب بحيث يظهر معنا بهذا الشكل. إذا هذا كان بشكل عام شرح سريع لإنسرت. طبعا احنا اللي بيهمنا أكثر شيء بإنسرت هي كيفية التعامل مع اللينك ريفت اللي هي أساس الانطلاق بمشروع الاتشفاك من مشروع ريفت معماري. تمام. راح نشرح هاي بالتفصيل. أول شغلة لازم نحن نمسح كل شيء موجود عندي هون. بعد الخطوات الأساسية لاستيراد مشروع معماري بصيغة ريفت لازم أول شيء أمسح جميع الليفل الموجودة عندي هون. جميع الليفل الموجودة عندي هون ليش؟ لأنه المشروع المعماري أو الريفت أو مشروع الريفت المعماري أكيد راح يكون في معه مناسيب، وأنا لازم المناسيب الموجودة مع الريفت المعماري لازم أستفيد منها كونه هي جاهزة ومربوط مع المشروع بشكل بشكل صحيح. فأول شغلة خلينا نمسح جميع التبويبات اللي هون. بعد ننتقل أي واجهة من هذول الواجهات، ثم نقوم بحذف المناسيب الافتراضية اللي هي
ال1 ميك وال2 ميك. تمام. طبعا ديليت، بالضغط على ديليت ثم اوكي يتم حذف جميع المناسيب الافتراضية ضمن القالب الميكانيكي. الخطوة الثانية بنروح على اللينك ريفت. تمام. طبعا حسب انت وين مخزن المشروع، انا مخزنه ضمن ملف اسمه موديل، طبعا هو عبارة عن موديل مدرسة. هذا هو المشروع، بقول له بس اوبن فبيظهر عندك المشروع مثل ما شايفين. هذا هو مشروع المدرسة وفي معه مناسيب. تمام. المعماري مظبطة ورابط مع المشروع بشكل صحيح. تمام. أنا هالمناسيب بدي أستفيد منها بمشروعي كإتشفاك. طيب هي المناسيب اللي نزلت مع المشروع ما بتنزل بشكل افتراضي ضمن البروجكت براوزر، وإنما لازم أنا أعمل لها نسخ من مشروع المعماري وأجعلها تتفاعل معي وين ضمن قالب الميكانيكال. كيف يتم تفعيل مناسيب المعمارية أو المناسيب المعمارية الجاية مع المشروع المعماري ضمن التمبلت الميكانيك؟ فيتم ذلك من خلال الخطوات التالية. أول خطوة بنروح على الكولابوريت ثم copy or monitor. في عندي شيء اسمه select link، بالضغط على select link ثم نلوح بالماوس تلويح وليس ضغط، تلويح على المشروع اللي هو يعتبر لينك. تمام. هذا التلويح بس ظهر عندك الإطار هذا اللي هو لونه قد يختلف من جهاز لآخر حسب ما أنت ضبطت الأوبشنز. أنا ضبطت الأوبشنز بحيث يطلع عندي التلويح باللون الأحمر فطلع معي باللون الأحمر، بس الافتراضي بتوقع راح يكون عندك باللون الأزرق. تمام. إذا نقرت عليه بعد ما ألوح بالماوس طلع عندي الإطار، ننقر على اللينك. تمام. تظهر عندي نافذة بهذا الشكل، هي النافذة خاصة بالكبي. تمام. فبضغط على أيقونة أو الأداة الخاصة بالكبي، وكونه أنا بدي أعمل كبي لأكثر من ليفل هون، الأفضل إني أضغط على مالتيبل مشان ما كل شوي أضغط كبي ثم أضغط على هذا أو على الليفل اللي بدي أنسخه. تمام. فخلينا دوما نضغط على كبي ثم مالتيبل. بعدها شو بعمل؟ بيجي بحدد هاي المناسيب. تمام. واحد تلو الآخر وإيدي وين؟ على الكنترول. تمام. إذا إيدي على الكنترول مشان أزيد أو أضيف تحديد، ولكن هاي العملية طويلة، فينا بشكل مختصر نعمل تحديد كامل. تمام. تحديد كامل شلون؟ مثل ما قلنا أول شيء المالتيبل محددة هاي، ثم نحدد كل هالمستويات بهذا الشكل. تمام. هلا ممكن تقول لي هاي المستويات هون واضحة تحددت معك بشكل سهل وبسيط بدون ما تحدد شيء تاني معه. طيب انت لو حددت شيء تاني معه ما في مشكلة، انت اصلا في شيء اسمه عندك هون يعني أداة خاصة بالفلتر. لو حددت شيء ما بدك اياه فيك عن طريق الفلتر تختصره او تلغي تحديده. ماشي. فمثلا برجع انا مالتيبل هون، بحدد كل شيء مثلا بشكل عشوائي. انا بدي طبعا بس الليفل، ولكن انا بدي اريح راسي خلص بدي احدد كل شيء. تمام. بعدها ازيل تحديد كل شيء ما عدا مين؟ الليفل. هيك بضمن انه انا حددت مين؟ جميع الليفلات. تمام. بعدها بروح على اشارة الفلتر هون او الاشارة تحت نفس الشيء، بروح على الفلتر هون بلغي تحديد كل شيء، بقول له تشيك نان. انا بدي بس مين؟ الليفلز اللي هي عدد 8. تمام. بقول له اوكي. بنلاحظ انه حدد لي فقط مين؟ الليفل بشكل سهل وسريع. هاي الأداة تبع الفلتر مهمة جدا بالتحديد مشان أحدد براحتي، وبعدين ألغي تحديد كل شيء طبعا حسب الفاميلي تبعيته. هذا الخطوة بعد التحديد خلصنا منها، نروح على الفينش. تمام. إذا أول خطوة عندي هي بعد التحديد هي الفينش الأولى هون، في عندي فينش تاني هون. الأولى بضغط عليها بنفذ أول خطوة. طبعا هاي رسائل تحذيرية بسيطة ما في مشكلة. الخطوة الثانية شو بنعمل؟ بنروح على الكوبي مرة ثانية بنلاقيها هون، هي ما تسكرت لسه النافذة مفتوحة. بضغط على الكوبي الموجودة هون مشان نطلعه وبرجع على الفينش. هيك أنا لما بضغط على الفينش الثانية أنا بكون هلا عملت نسخ للليفلز من وين؟ من اللينك هون صارت موجودة ضمن البرنامج بس، ولكن غير ظاهرة في البروجكت براوزر. كيف يتم إظهار هذه الليفلز ضمن البروجكت براوزر؟ بيكون على الشكل التالي. بنروح على الفيو أكيد كون إظهار، في شيء اسمه بلان فيوز ضغط عليها، في شيء اسمه فلور وفي شيء اسمه سيلينج. أنا أول شيء بدي أبدأ بالفلور. إذا ضغطنا على الفلور بنلاقي الليفل هي نفسها اللي موجودة عندي هون ضمن ملف الريفت أو ضمن مشروع الريفت
المعماري نفسها موجودة هون. انت سخيت معي، بقول له اوكي مشان اظهرها ضمن البروجكت براوزر، وهي فعلا ضمن قسم الاتش باك. اذا ضغط على اشارة الزائد هي الليفل اللي انا نسختها من شوي. اذا بننقل المزدوج على اي ليفل بنلاحظ فعلا انه هي صارت فعالة عند الليفل، وفيني نتنقل من ليفل الى ليفل اخر بشكل صحيح وسلس، ما في اي مشكلة. ضل عندي بس مين الليفل الخاصة بالسيلينج، وهي مهمة جدا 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 بمشروع الاتش-باك لحتى ننمذج عليه الاير تيرمينال او الديفيوزر الى اخره. فلازم نضيف هون القسم الخاص بالسيلينج او الليفل الخاص بالسيلينج. ايضا بنفس الاسلوب بنروح على الفيو، ثم بلان فيو، ثم ريفلكتد سيلينج بلان. تمام، وبنلاقي نفس الليفلات تماما، وهي شرحناها مسبقا ومعروفة عندي. دوما الليفلات موجودة عندي بالفلور بلان وضمن السيلينج هي نفسها، بس كل وحدة بتعبر عن شيء. الأولى الفلور بلان بتعبر عن المناسيب بأرضيات الطابق، أما هدول بيعبروا عن المنسوب ضمن مستوى السيلينج لكل طابق، واللي هي أصلا محددة مسبقا من قبل المعماري وموجودة عندي يعني منمذجة مسبقا. تمام، هلا بالضغط على اوكي تظهر عندي السيلينجز بس، ولكن بنلاحظ انه ما ظهرت ضمن مين؟ لم تظهر ضمن قسم الاتش باك، وانما ظهرت ضمن قسم الكوردينيشن اللي هي بشكل عام الاحداثيات العامة. اذا ضغط على اشارة الزائد ثم اشارة الزائد ثم اشارة الزائد نحصل على السيلينج، ولكن ليست بالمكان الصحيح. هلا انا فيني اتعامل معهم ما في اي مشكلة، بس ولكن بشكل الافضل اني احطها بقسمها الخاص فيها اللي هو الميكانيكال او السب ديسبلين اللي هو ايش؟ اتش باك. فالافضل اني احددها كلها هدول مع بعض وانقلها من قسم الكوردينيشن الى قسم الميكانيكال. تمام، كيف يتم التحديد؟ نضغط على اول وحده، ايدي على الشيفت وبضغط على اخر ليفل. تمام، بنلاحظ انه تحددوا معي. بنروح على اليسار مثل ما اتفقنا، على اليسار عندك البروبرتيز، بتظهر لك خصائص اي عنصر انت حددته هون. بنروح على الديسبلين، بنلاحظ فعلا انه الديسبلين هون هو اسمه الكوردينيشن. تمام، الظاهر عندي هون انا ما بدي اياه كوردينيشن وانما بدي اياه ايش؟ الميكانيكال. بختار ميكانيكال، هاي اول شيء امنا على انه هاي المناسيب راح تروح لقسم الميكانيكال فورا. لاحظ راحت لقسم الميكانيكال. انا مو بس هيك بدي اياها، انا بدي اياها ضمن الميكانيكال، ولكن ضمن مين؟ السب ديسبلين اللي اسمه اتش فاك، عشان يكون الشغل مرتب. فلذلك بروح على الشيء اسمه سب ديسبلين هون، بضغط هون بختار من المستدير بختار اتش فاك. بنلاحظ انه انتقلت كلها فعلا لقسم ميكانيكال ضمن قسم الفرعي اللي هو شو اسمه؟ اتش فاك. طبعا اذا ضغطنا على اشاره الناقص لاحظ هي الفلور بلان. تمام، وهي هي السيلينج بلان بمكانها الصحيح تماما. هلا اذا ضغطنا على جراوند فلور فانا حاليا ضمن مين؟ لاحظ عندك شبكه السيلينج بشكل عام، الشكل العام لها هي بتكون على شكل مربعات او مستطيلات حسب التصميم المعماري، حسب طبعا المبنى كيف بده المعماري مثلا يظبطها. فهي هون على شكل مربعات. تمام، ممكن تكون 30 ب30 أو 60 ب60، قد تكون هي حسب تصميم. تمام، بهذا الشكل. تمام، إذا هي عبارة عن أنا مستوي مين؟ مستوي السيلينج بلان. هذا هو مستوى السيلينج بلان. أظهرنا الليفل تبعيتها عشان تكون جاهزة للعمل ونمذجة العناصر الميكانيكية أو عناصر التكييف عليها. تمام، طبعا هذا هو كان شرح الخاص بموضوع الانسيرت مثل ما قلنا، كيف نمتجنا أو كيف استوردنا مشروع الريفت المعماري، وكيف فعلنا المناسيب الخاصة فيه ضمن القالب الميكانيكي حتى يكون جاهز لنمذجة عناصر التكييف عليه بشكل صحيح وسهل. الدرس القادم إن شاء الله راح نكمل بشرح باقي القوائم الرئيسية الهامة واللي بتهمنا إن شاء الله بموضوع النمذجة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.